محمد يا ناصر، محمد يا ناصر استناني النهارده. استنى يا ابني، استنى استنى مصدق، استناني النهارده بعد الماتش الجزء الاول اللي انا عامله لامك. يعني هل في فيديو او حاجه؟ فيديو نازل النهارده بعد الماتش. محمد ناصر بعد الفيديو ده مش هتشوفه خليته تاني. اوعى تشتم مصر ولا حد في مصر يا كلب يا الادب.